بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أيها الإخوة والأخوات ورحمة الله وبركاته. نتحدث في هذه الحلقة تحت عنوان الصبر والثبات على المبدأ. الصبر والثبات على المبدأ هو الطريق للدعوة، لا يصح الخروج عنها للبغي والعدوان والإكراه، ولا للركون والمساومة. تصبر وتثبت، لا تعتدي ولا تستسلم. لم يوحي الله تعالى للأنبياء إلا بالصبر والثبات على المبدأ كطريق لدعوة الناس إلى الإيمان، وفي ذلك حكمة وموعظة ناطقة. بسم الله الرحمن الرحيم: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين، وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. لكل دعوة داع ومدعو، وأمر يدعى إليه، وطريقة يدعى بها. وقبل كل هذا قيم يحتكم إليها تحددها طبيعة المدعو والدعوة. فأن تدعو غنمك للحظيرة ليس كدعوة إنسان للهدى. الغنم ليست كالإنسان، والداعي الذي يتصرف كالراعي مع الإنسان يظن أن الإنسان غنما لا تعرف ولا تميز طريق الهدى من الضلال إلا بالسوق، فقد ضل ضلالا بعيدا عن حقيقة الرسالة والمرسل والمرسل إليه. فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه. مبشرين ومنذرين، البشارة والنذارة حكم بقدرة المدعو على التمييز. حينما تبشر وتنذر فإنك لا بد وأن تعتقد في أن من تدعوه قادر على التمييز وأنه حر، حرية المدعو في القبول والرفض. أنت تبشر وتنذر وهو يقبل أو لا يقبل. الإنذار والتبشير لا يكونان إلا للعاقل المختار، والداعي مذكر ومنذر، فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. إثبات لواجب التذكير ولعدم السيطرة في آن. ذكر فما أنت إلا مذكر، إن أنت إلا مذكر لست عليهم بمسيطر. الإنذار ليس كالتهديد، غرضه التنبيه لمظاهر الاختلال بالرجوع إلى العقل. التحذير يصدر عقلانيا من عبد إلى عبد، أحذرك، وتبين له ما الذي يحذره. من إنسان إلى إنسان
ليتبين جادة الطريق. ولهذا أنزل مع النبيين مادة الدعوة، وأنزل معهم الكتاب يبين الجادة لمن أحب الجادة، أو يكتشف مفترق الطرق أي مجمع بينها، للوقوف بالرافض للدعوة على ما يلتقي عليه من مشتركات تمضي بها الحياة في سلام. نبحث عن من قبل فقد قبل، ومن لم يقبل ما الفعل مع من لم يقبل. نسير معه لنصل إلى جامع مفترق طرق، يعني جامع تفترق عليه الطرق، هذه الطرق تلتقي في مكان ما، فلنبحث عن ذلك المجمع، مجمع بينها، للوقوف بالرافض للدعوة على ما يلتقي عليه من مشتركات تمضي بها الحياة في سلام. نمضي وإياه إلى مشتركات لنحيا بسلام، كأنه رجوع للوراء لالتماس النور لمن لم يكن له نور يسعى به. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الفرقان، تبارك الذي نزل الفرقان. هنا الآية لكسر قاعدة زائفة، وهي إما وفاق وإما فراق. هكذا فرقان فهموها هكذا، يا إما توافق أو نفترق. هل هذا هو الفرقان الذي أنزله الله ليكون للعالمين نذيرا، يعني إما معنا أو ضدنا؟ وهو انحراف بالكلم عن مواضعه. فقالوا بأن القرآن فرقان بين الناس، والحرب قائمة بين المؤمنين وغيرهم. هكذا نحن ديننا الآن، هكذا، إما أن تسلم وإما الخصومة. والأمر ليس كما يصفون، بل الفرقان إلغاء لقاعدة الحرب التي هم عليها، وهي إما وفاق وإما فراق، لتحل محلها قاعدة السلم، وهي إما وفاق وإما اتفاق. فليس الفرقان كما قالوا بأنه ليضع الحد بين الحق والباطل ويدعو للمصارمة بين المؤمنين وغيرهم، كلا، بل الناس بين خيارين كلاهما سلم. الله يدعو إلى السلام، فإن آمنوا بما جاءهم فهو الوفاق، خلاص دعاهم فآمنوا فصاروا معه على وفاق. وإن لم يؤمنوا صدر بهم إلى اتفاق، صدر بهم إلى اتفاق لا إلى الفراق، اتفاق بين المؤمنين وغيرهم على خطة سواء. لماذا؟ لأن هناك ما يجمع بينهم غير الدين، أو ما هو فوق الدين وقبل الدين، وهو مكارم الأخلاق. وإنما جاء الدين ليتمم مكارم الأخلاق، ليكون للعالمين نذيرا. العالمين يعني عوالم مختلفة، ليكون للعالمين
عالمين جمع عالم، عوالم مختلفة. هذه العوالم لا يستحيل الوقوف معها على مفترق جامع يحقق السلم للناس. فالمفترقين طرقا لم لا يرجعون إلى ورائهم يلتمسوا موضعا جامعا ليجعلوه موضع فرقان برهان جامع بينهم. فإن اختلفوا دينا ومذهبا وسياسة ومصالح، فهل سيختلفون قيما ومبادئ، قسطا وعدلا؟ هل ينكرون مكارم الأخلاق؟ حسنا، فلتكن المكارم الفرقان. فإنما بعث النبي صلى الله عليه وآله ليتممها. قاعدة طلب الفرقان الجامع تجعل الرسول بعيدا عن رسالته كنص مغلق، يعني لو جاءهم فقط بهذا النص وإلا فلا شيء معي غير هذا، فأنت أغلقت الطريق. إذن قاعدة طلب الفرقان الجامع المشترك تحرر الرسول من النص أن ينغلق عليه وينغلق به، فتوسع عليه شيء بعيد عن رسالته وتفتح أفقا أوسع وتجعله قريبا جدا لعقله وعقل الآخر كاحتمال مفتوح، لا كما صار حالنا. العقل المفتوح يخلق منزلة من الجدال بالتي هي أحسن، إذ من السهل على الآخر أن يزداد اقترابا حينما يستثار منطقه ويحترم عقله ويشارك فيما يخصه، فيبدأ مباشرة بالتحرر مما هو غير عقلي في طبيعة الإنذار. يعني يستنكف مثلا، أنت تدعوه وتقول هذا ما لدي عتيد وانتهى، يستنكف، يرفض، يتكبر. فعلى الداعي أن لا يجره لمواضع الاستنكاف، وأن يقترب من عقله، لأن الاقتراب من عقله باحترام يدفعه للمشاركة وإعطاءه حق الجدال عن نفسه وتحديد خياره، يحرره من الأنفة. مثلا على هذا الشيء ما يفعله الشعراء من الفرقان، فيبدأ شاعر بشطر بيت ويتوقف ليفتح فرصة لآخر كي يتمه، فيكونان شركاء في صياغة معنى جميل. الأول هو من هدى الآخر إليه، قدم له مقدمة وحفزه على أن يتمها، فأنت هنا فتحت له أفقا، ولكنك لم تقيده، وإنما سمحت له بالإضافة، إضافة فكرة ونشاط وفهم للمقدمة التي طرحتها عليه. أنت تجره نحو الهدى، تفتح أفقا، ولكنك لا تصادر عليه، إنك لا تلقنه بل توحي إليه. فشاركه الآخر الشاعر بسرور
لأنه يجد نفسه مختارا صانعا للمعنى. البيت الذي خرج منهما صنيعتهما، وليس إملاء أحدهما على الآخر ولا تحديا، هم شركاء في المعنى. فهكذا الحكمة يقدم النبي صلى الله عليه وآله عروضا غير مكتملة، كأنها شطر بيت، ليفسح لغير المؤمنين بإتمامها بما يوافق كرم العرض وسموه. فالشاعران يريان أنهما على صعيد واحد، النبي كذلك يجعل نفسه مع الآخر على صعيد واحد، وشطر البيت هو دعوة للمشاركة. فكذلك يفعل الرسل: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، أنا وياكم سواء، وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين، قاعدة سواء. وهو علة إرسال الرسل بلسان قومهم، ليعقلوا القول ويتفكروا فيه. ولو كان بالإكراه والإجبار، فهموا أم لم يفهموا، عقلوا أم لم يعقلوا، لاستوت، يعني ذهبت حكمة أنه بلسان قومهم. يجب أن تكون الدعوة إلى الله تعالى محكومة بهذه الآية الشريفة: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة. ما هي الحكمة؟ تعاريف متعددة للحكمة. نقول الحكمة هي المنطق الشائع بدرجة غير شائعة. كيف يعني؟ قسط كبير من العمل يستلزم صنع الحكمة والمعرفة والقرار الأكثر موائمة للغرض. وكيف يحصل ذلك؟ أتظن بأن الحكمة هي أن تجلس هكذا وفقط يعني تحفظ الأقوال؟ الحكمة تصنع. وما هو طريقها؟ طريقها يقوم على التقييم وإعادة التفكير، التفكير وإعادة التقييم، دائما هكذا. لتكون حكيما فكر، قيم، أعد التفكير، أعد التقييم، لا يتوقف، لا يتوقف. هذه هي الحكمة، وطريقها المفتوح لكل أحد، وهو أن تفكر بطريقة موضوعية تبدأ بالملاحظة العلمية، لاحظ، ثم وضع الفرضية، ضع فرضيات لتفسير الملاحظة، ثم اختبار الفرضيات، اختبر الفرضيات واحدة بعد أخرى، وأسقط الفاشلة والفاسد منها والخاطئ لتصل إلى الصواب أو جزء من الصواب على الأقل، تتوصل إلى نتائج. طيب، توصلت إلى نتائج بعد كل هذا التفكير المنطقي العقلاني، تتوقف، اختبر النتائج. هذا هو الطريق المشاع لتحصيل الحكمة.
طريقة العلماء الموضوعيين، ولكنه طريق غير شائع مع الأسف. فالناس تحكم بالهوى والمزاج والانطباع والموروث والمسلمات، وأيما أمة عنيت بتحصيل الحكمة من هذا الطريق نالتها أو نالت منها. خل التفكير علمي منطقي، ملاحظة فرضية، اختبار فرضية، نتائج، تمحيص النتائج، إعادة التقييم مرة أخرى، وهكذا تستمر الحكمة تتراكم. طيب، توصلنا إلى نتائج طيبة، لا يكفي، يحتاج إلى شيء آخر إضافة إليه لنصل لنتيجة طيبة. الخطوة المتممة للحكمة هي الاستخدام الصحيح للمعرفة. فالمعرفة الصحيحة تفسد إذا وظفت بطريقة غير صحيحة. وما أكثر الشر القائم على المعرفة، بل هي أقوى أدواته. من يمتلكون المعرفة يمتلكون أداة الشر في هذا العالم. ففي شأن الدعوة، حتى نتكلم عن الحكمة في شأن الدعوة الذي نحن فيه، مثلا إذا درست مسببات الخلاف عند الناس، إذا أنت تريد أن تكون حكيما في الدعوة افهم النفوس، ادرس النفس الإنسانية. فإذا درست ما هي أسباب الخلاف عند الناس كعالم، عالم نفس، عالم اجتماع، وليس دروشة مجالس، هذه لا تنتج حكمة، وليس فقط نصوص هكذا تأخذها، النصوص تهتدي بها ولكن لا تكتفي بها. أنشئ علما من الملاحظة والتجربة والنتائج، هكذا أنشئ علما. فإذا درست أسباب الخلاف عند الناس مثلا، وعلمت أنها من طبيعة الإنسان، طبيعة فيه الخلاف لا يمكن التخلي عنها، هي هكذا، هم من طبيعتهم أن يختلفوا. إذا كنت حكيما فلن تكون حكيما إلا إذا بنيت على الطبيعة لا على خلافها. وأما إذا غلبتك عقائدك وأهواؤك فقد أفسدت حكمتك، استنتجت حكمة وخالفتها، فأنت حينئذ لم تقف على حكمة رأسك، أنت توصلت إليها بتفكيرك. فإن لم تقف على حكمة رأسك بل انزلقت لهوى نفسك فقد أضعت الحكمة. فالحكمة هي المعرفة التي تستخدم رأسها لا أهواءها، فالهوى عمى، والحكيم رأسه في شغل مستدام كي لا تفوته تغيرات مواضع الحكمة بتغير الأحوال والأزمان، ليميز المعرفة المناسبة لكل موقف، وإلا جمد على حكمة سابقة فقد الحكمة، تغيرت الظروف والأحوال وهو على ما علم. وهكذا إن تمرست على تحصيل الحكمة والتفكير الصائب والأصوب حتى تملك زمامها وترتقي أفضل مراقيها، فحينها ستهتدي للصواب
دون سابق اختبار. يعني صار عندك التفكير المنطقي ملكة. التفكير الموضوعي العلمي يكون ملكة وطبعا، يصقل إدراكك ويسمح للروح أن تقفز به عبر الحدس. يصير عندك ملكة من غير مقدمات، تقفز لنتائج صحيحة بغير مقدمات بحث وتفكير. هذا طبعا إذا صرت خلاص من طبعك ملك فيك التفكير الموضوعي، فتقفز من المقدمة للنتيجة دون تحليل. فإذا بلغت ذلك فأنت حكيم، تستحق أن يقال فلان حكيم، لأنه رأسا يهتدي. وحينها ستعرف ماذا تفعل، ولم تفعل، وكيف تفعل. الحكمة لا تتم إلا بهذه: ماذا تفعل، ولم تفعل، وكيف تفعل. فإن صرت حكيما في الدعوة إلى ربك فستعلم حكمة الله في عدم الإكراه، وأنه الإكراه طريق مسدود، بل التأثير بشرف هو الطريق المفتوح على النهايات المبهجة. النقطة الثانية: الموعظة الحسنة. الموعظة الحسنة ليست شيئا آخر خارج الحكمة، بل هي جزء منها، ولا تكون حسنة ما لم تكن حكيمة. موعظة غير حسنة لا تكون من الحكمة، إلا أن الموعظة الحسنة تركز على ناحية إيصال الموقف الحكيم الذي استنتجته بعقلك وحكمتك، إيصاله للنفوس بطريقة حسنة ليتم العمل. فمهما كان الموقف حسنا ومفيدا فقد ترفضه النفوس والعقول إذا لم يقدم بالطريقة الصواب. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. فالغلظة والفظاظة تفسد حتى حكمة النبوة. كل ما تقوم الحكمة عليه تقوم عليه الموعظة الحسنة، من تقدير حرية الإرادة والعقلانية واحترام المشيئة الإنسانية. ففي حين تعنى الحكمة بالعلمية الموضوعية وبالفاعلية العملية لتقديم الحلول كما سبق وأن تكلمنا، وتطوير الحياة والمخارج للمشكلات، تعنى الموعظة بجانب آخر من الحكمة بالتعامل مع النفس والمشاعر، ما يطمئنها وما يهيجها، بضرب الأمثال وقص القصص والاعتبار بالتاريخ ومخاطبة النفس بما ترجو وتخاف. فالحكمة المعرفة ميدانها العقل، والحكمة الموعظة الحسنة ميدانها المشاعر. لا تحتاج الحكمة للتقييد بالحسنة في وقت المعرفة، يعني ما تكون حكمة إلا إذا كانت حسنة، على عكس الموعظة التي يمكن أن تكون سيئة. فما لم تكن حكيمة فهي ليست موعظة حسنة. وعناية القرآن بالموعظة الحسنة عظيمة، احتلت قسما واسعا من القرآن، قصص وأمثال. النقطة الثالثة في الآية: وجادلهم بالتي هي أحسن. أساليب الدعوة نتكلم عنها الثلاثة. الجدال بالأحسن
هو الآخر جزء من الحكمة ومشروط بشروطها كما الموعظة الحسنة. الجدل لغة وصف لما استحكم وامتد، يعني محكم وممتد، مجدول يقول. الجدال امتداد الخصومة ومراجعة الكلام، هذا يقول وهذا يرد، هذا يرد وهذا يقول، جدل. الجدال لا خير فيه، ولهذا قيد بالتي هي أحسن تفاديا لشروره. وقوله سبحانه وجادلهم بالتي هي أحسن إشارة ضمنية، يعني افهم المشهد، جادلهم بالتي هي أحسن، تصور مشهدا، إشارة ضمنية إلى وجود مشهد طبيعي وجغرافي ومسافة بين نقطتين، رجلان بينهما مسافة اختلاف يتجادلان، أحدهما مع عقارب الساعة والآخر عكس عقارب الساعة، رأي ورأي آخر، أخذا من جدل الحبال. فجدل الحبال هكذا يؤخذ، يعني تلفه بعكس الاتجاه، ثم يعني من جدل الحبال. فالجدال بالتي هي أحسن هو ما قرب المسافة ووثق العلاقة بلوغا لإنهائها. لنفهم المشهد، تصور أن رجلين يفتلان حبلا بينهما طوله مثلا 2 متر، فهذه هي مسافة بينهما، متباعدان 2 متر. أحدهما يلف الحبل في اتجاه عقارب الساعة، الآخر يلفه بعكس اتجاه عقارب الساعة. ما الذي يحدث للحبل؟ يشتد فتله، يشتد ويشتد ويشتد إلى أن يبلغ درجة يلتف على نفسه، فإذا أمسكته مثلا من وسطه التف على نفسه وصار حبلا أمتن ولكن أقصر، تكون المسافة قريبة من النصف مثلا. فهكذا الجدال بالتي هي أحسن، أنت هنا وهو هناك، أنت مع عقارب الساعة هو عكس عقارب الساعة، فالجدال بالتي هي أحسن أن تتكلمان أو تأخذه ليتكلم أو أنت تتكلم أيها المؤمن بما يمتن العلاقة بينكما ويقصر المسافة، وهكذا يعاد الجدل ويمتن الحبل وتقصر المسافة إلى أن تقتربان من بعضكما، عسى أن تنتهي هذه المسافة. هذا هو الجدال بالتي هي أحسن. هذا تعبير مجازي يؤكد على البنية الأساسية للمحاولة في التواصل الفعال مع كل من خذلته قدماه فخرج من الإيمان لوجهة أخرى. هكذا اقترب، قوي العلاقة أيها المؤمن، لا أن ينبذ ويعزل ليقتل معنويا إن لم يكن ماديا. ولنضرب مثلا قرآنيا للجدال بالتي هي أحسن. خطاب قوم مريم لها حين أتتهم تحمل صبيها المولود بغرابة استثنائية لم تحصل من قبل فأنكروا عليه.
وهذا حقهم. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا يا أخت هارون، ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فانظر كيف بدأوا جدالهم بذكر أحسن ما لدى مريم، بأنها أخت في القداسة لبيت هارون، لأنها خادمة الهيكل، حيث كان اللاويون ومنهم النبي هارون رؤوس الكهنة والقداسة، ومريم سليلة هارون من جهة أمها. وكلمة أخت أي تنتسب لهارون، يا أخت هارون، يا من تنتسبين لهارون، كما قال القرآن أخا عاد أخا ثمود، وسمي نبينا أخا قريش. فبدأوا في جدالهم بالتي هي أحسن بذكر أصلها وانتسابها الشريف، ثم ثنوا ليثنوا على طهارة منبتها من أبيها وأمها. ولك أن تخيل لو حدث المشهد في بيئاتنا، فما هي قائمة السباب التي كانت لتوجه لها ابتداءً؟ ومثل هذا ما قاله علي عليه السلام للمنذر بن جارود أحد ولاته الذي خان بعض أعماله، فكتب إليه: أما بعد، فإن صلاح أبيك غرني منك، وظننت أنك تتبع هديه وتسلك سبيله، فذكره بهديه الموروث وبصلاح أبيه، بينما أكثر الناس في موقف هكذا ينزلون لعائنهم على المخطئ وعلى أصله، ولا يرون له محمدة متى خالفهم، حارقين كل حسناته من وجودهم، أو يستدعون سيئاته فقط ليكسروه بها. فهذا هو الجدال العقيم. وإن لم يجدوا سيئة اصطنعوها وجعلوها خشبة المسرح التي يرقص عليها الشيطان بينهم وبين محاورهم، كما فعلت قريش بلؤمها مع النبي صلى الله عليه وآله. لم تجد له مثلبة في نسب وأخلاق وسيرة، فنبشوا حتى عثروا على جد لأمه آمنة يكنى بأبي كبشة، خالفهم عبادة الثالوث مناة واللات والعزى إلى عبادة نجم الشعرى، فراحوا يطلقون على النبي ابن أبي كبشة، وأنه خالفهم وأتى ببدعة كما خالف جده أبو كبشة. فصاحب القلب السليم والعقل الحكيم يجادل بالتي هي أحسن، أي يأخذ أحسن ما لدى محاوره للبناء عليه أو لينطلق منه، للتأليف والتقريب والتسديد، وفوق ذلك لحفظ إنسانيتنا وترقيتها. وكل إنسان مهما كان اتجاهه أو عقيدته لا بد وله نقطة ضوء، ومسؤوليتنا الأخلاقية والعلمية البحث عن أمثلها فيه لنبعثه في ألقها، لا أن ننكرها لأجل نقاطه غير المضيئة، فهذا عمى فينا. العمى عن حسن الآخر هو ما يولد عقيم الجدل، وذو البصر والبصيرة يجادل بالتي هي أحسن. دقة النقد لتمييز الصواب والخطأ مفتاح الحكمة. عمق التحليل لمعرفة النفوس وما يسكنها وما يهيجها
مفتاح الموعظة الحسنة. صرامة المنطق في التمييز بين جزئيات الصواب في الخطأ وجزئيات الخطأ في الصواب مفتاح الجدال بالتي هي أحسن، وجميعها للوصول دائما لنتائج محكمة تحل المشكلات وتفتح الآفاق لاتفاقات أو موافقات تحفظ السلم وتنزع الشر. وقد أخذ بها الرسول صلى الله عليه وآله في حياته، وتمثلت مندكة في موقفه يوم الفتح حين قال: اذهبوا فأنتم الطلقاء. فهذا الإطلاق تم لفتح آفاق واضحة لنتيجة محكمة، وهي إيجاد فرص لحياة حرة كريمة يتمتع فيها الإنسان مهما كانت عقيدته بكامل حقوقه. فإن كان من المتعذر عليك إدراك الحقيقة من الآية، فالأولى لك إنسانيا الاعتصام بها تعبديا، على الأقل إذا ما عرف تفاصيلها هذه كلها وأكثر من ذلك تعبديا التزم بها، هي واضحة، أي وجوب الالتزام بما تدعو إليه الآية، حكمة وموعظة حسنة وجدال بالتي هي أحسن. عرفت تفاصيلهم أو لم تعرف، العنوان واضح. وليس التعبد لله باللعان والتكفير ومصادرة الحريات والحقوق والتنكيل، هي فيها شيء من الحكمة والموعظة الحسنة والجدال بالتي هي أحسن. فهذا العصيان الصريح لدعوى الآية غواية لا يجدي إزاءها أي تبرير على أنه في حب الله وانتصار لله. عجبا، تعصي الإله وأنت تظهر حبه، هذا محال في القياس بديع. لو كان حبك صادقا لأطعته، إن المحب لما يحب مطيع. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. فإن كنت مؤمنا صادقا فلا تنقلب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.